صباح الخير يابا، شلونكم شلون صحتكم الاعزاز الابطال؟ يا ولد اليوم الفكه المنتظره. حلو، بداية الفيديو نريد like، نريد تعليق من عندكم حلو. ما اريدكم تقصرون وياي بال like، لان صار لكم هاي اخر فيديوهات جاي تقصرون بال like. حلو، اليوم الفيديو المنتظر مال الفكه العملاقة. خل اعبي الحمام. هاي تور كلها جهزت ان شاء الله. ان شاء الله يا ولد، انا هذا الموسم هيجي مثل ما يقولون، والله شوية ما يسوون واهس مالاتي، هن بين البركة، بس شني شوية ضايج لان شوية خليت الحمر برا مطلعهن. حلو، وهاي التاره الامس رجعت لي، ما راح اخذها وياهن، ما افكها. والتور كلهن حطيتهم بالكرتون هذن، شوفوهن هذا كلهن، والنياشي لرافل. وهاي الشباب عمي، وهاي كباتن المدينة، وهاي الابطال تحضرت يابا. يلا شني احكي لنا حجي علي. السلام عليكم. كم السلام. من العيسى عمي بالنعال، مو خوش جناية هذول. وهاي فكوا الحمام الولد. صلوات على محمد وآل محمد. غيمة غيمة غيمة. صلوات على محمد وآل محمد. هاي الفكة عم العيون المتابعين. حيهم حيهم. مشكورين الابطال عمي. عم ابطال بالعباس ابطال. فكه على المدينة هاي. على المدينة هاي ابوي. عمي هاي والله فكه على المدينة بالعباس ابو فاضل. عاشت ايديكم. هاي الابطال كلهن ردن، واخر طير هذا. فيهن اجي، وهذا غريب تار. جايبات لهن واحد هذا وياهن. هذا نزل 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 نزل. خلي نزلن خلي نزلن. ها اها نزل نزل، انتهى انتهى وياهن وياهن. ها اها هذا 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 هذا. اليوم تونسوا، فيديو كلش حلو، بس كون ينزل هذا التار. ها اها نزلن ذن مالاتي، اخر اثنين بالفك راح. تونسوا. شلون الفكه يا ولد؟ كتبوا لنا بالتعاليق، والله فكه كلش كلش حلوة وعجبتني. يعني ما شاء الله. بس خلت في الماي واخلي لهن ماي من جديد، حتى غربه ما اريد، ما دام اليوم شمس خلي سبحن. حلو، هاي الماي ما بي شي، خلت رسلهن هذا. هاي التور حطيت لهن ماي وبرشت الحمر واستراحن هسه هنا. حلو، هيطيح الدهن هذا البيهن ما دام كلهن سبحن اليوم، الدنيا حارة وشمس. ويني هاي الجديدة ما شاء الله ردت، هاي فوق الحمام ما لي غرض بيها. ان شاء الله استمتعت يا ولد بالفكه، وان شاء الله انتظرونا جوز باكر هم فكه نفسها. حلو، باكر جوز فكه نفسها، انت انتظروا لو هاي باكر لو الجمعة تجي، بس انا راح اونسكم ما اخليكم هيك، ان شاء الله نونسكم فكات ان شاء الله full. حلو، بعد يجي الشتاء اليوم ما نونسكم بالشتاء انت نونسكم. فالما مخلي like لحد هسه خلي يخلينا like، والما مشترك بالقناة خليه يشترك بالقناة، ونشوفكم بفيديو ثاني و goodbye.